صباح الخير، نهاركم مبروك، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير. ان شاء الله هاد لا فيديو تلقاكم كامل بصحتكم. دونك كيما راكم تشوفوا هنا تقاسم معاكم اجواء لانيفرسير دو إليان مون فيس. دونك هنا نبداو هنا كيما رحت لسانسبوريس. دونك رحت شريت كامل الدوزن اللي كنت نحتاجو باش ندير له هاد لو غاتو سبايدر مان. دونك هذاك هو يعني الحاجه اللي كان يحوس عليها. كان حاب gâteau سبايدرمان. دونك جي في مون بوسيبل باش نخدمه له. هنا كيما راكم تشوفوا ديتكم معايا كي كنت نشري في الدوزان. دونك نشرو الدوزان وندخلو للدار. دونك فوالا لي في. دونك هنا جو فولي بارطاجي معاكم هادو. لقيت هاد لا بوتاي مع لي فيغ تاعها، شوفوا شحال شبان. دونك لقيتهم عند سانسبريز. دونك جي بروفيتي قلت هكذا نوريهم لكم. انا خديت 4 فيغ مع لا بوتاي تاعهم. دونك فوالا البنات هنا سيتي واحد 3 ا 4 جور قبل لانيفرسير دو مون فيس. قلت لكم ابري جيتي مالاد. دونك هذاك النهار يعني جي في مون بوسيبل باش نقدر يعني ندير له لو غاتو. وهنا فوالا كوم دابيتود، يعني هذه حاجه راكم تعرفوها عندي انا ندير توجور هذا السبونج كيك. هاد لي ساشي اللي نشريهم دي فوا قلت لكم راهم كاينين عند تيسكو، كاين عند ليدل، كاين عند الدي. دونك راهم كاينين بارتو عند سانسبوريز، موريسون. دونك تلقاوهم افريوير ماشي سولمون عند تيسكو. قلت لكم يساعدوا بزاف يعني. لا جينواز تاعك توجديها في دقائق فوالا. زيدي لهم غير الاغ والواتر. دونك هذا مكان انا نزيد لهم 3 جو مع 100 مليلتر دوم. دونك هنا البنات شوفوا هذا الايسينغ ولا لو فوندون ولا لا بات ا سكر. دونك شريتهم هكذا باش ندير لو غاتو دو مون فيس اللي قلت لكم كان حاب سبايدر مان. دونك هاد الدوزة شريته قبل ما نمرض. الحمد لله يعني اللي جي بونسي نشريها هكذا بكري باش ما نقعدش لا ديرنيير مينوت. دونك هنا فوالا البنات شوفوا عندي هاد الجلو هذا اللي نلصقوا به انا صديق لي موتيف ولا لي تروك اللي نحي نخدموهم. هذا سي لو كولورون هكذا يعني باسكو جي اشتي هذاك لو فوندون سيتي اون بلون باش نديرو اون بلو. دونك هذه سي لا كريم شانتيي. دونك سي لا كريم شانتيي اللي نديروها بين الطبقات. دونك هنا نبداو على بركه الله. لا بروميير دي شوز باش بديت. دونك شوفوا لي في انا سي لا بروميير فوا اللي راح ندير هاد لو غاتو. دونك كيما يخرج ما تضحكوش عليه. دونك انا جولي فيغ بليزير ا مون فيس. قلت لكم ما حبيتش نعود ما نشريش من برا. من نهار اللي شريت عند هذاك كيك بوكس قلت لكم سيتي حسن نعم تربي ديغولاس. الوغ من هذاك النهار قلت لكم وليت جو في مون بوسيبل باش نخدم كامل لو غاتو دانيفرسير que ça soit pour moi ولا pour mes enfants à la maison. قلت لكم يعني كيما جاي تجي ليسونسيال بون وبنين ونعرفوا واش رانا ناكلو اون سي تري بيان بلي حاجه درناها بيدينا. دونك هذه هي. دونك انا هنايا قلت لكم سي لا بروميير فوا اللي ندير هاد لو غاتو بلا بات ا سكر. جي في مون بوسيبل. هنا قلت لكم حكمت هاد لو فوندون ولا لا بات ا سكر اون نوار هكذا. هادو راني ندير بهم راني نخدم شغل كوم دي ميزون ولا دي باتيمون ايتو باش نديكوري بهم لو غاتو ديالنا. دونك كيما راكم تشوفوا هنايا يعني قطعتهم كامل هكذا باش من بعد باغ لا سويت نخدم لهم كوم هادوك تويقات هكا اون جون ونحطهم. لازم نحطهم سادير ينشفوا شويه باش هكا نقدروا باغ لا سويت اون بو لي سادير لي مانيبيولي باسكو شتو لا بات ا سكر بزاف بزاف طريه كوا.
دونك كيما راكم تشوفوا لي في أنا درت المايزينا نحلوهم بالمايزينا، فوالا شوفوا بعد ما قطعتهم ايتو، نحلوهم بالمايزينا باش هكا يعني ما يلصقولناش في لو بلان دو طرافاي تاعنا. دونك فوالا هنا بعد ما كملت هنا راني نخدم في العينين تاع سبايدر مان. دونك كيما راكم تشوفوا مازالني مريضة، جي encore رشوتي. بعد ما هكاك وقفت toute la journée وأنا واقفة، دونك قُلت لكم j'ai fait mon possible قبل ما يجي ولادي enfin من السكول هكذا باش يعني نوجد لهم، حبيت ندير لهم surprise. دونك ملي راحوا صباح 8:30 du matin وأنا واقفة، يعني j'ai fait mon possible خدمت لهم الكيك، وجدت كلش وكوم j'étais fatiguée شغل كنت نخدم ونقعد شوية، نخدم ونقعد شوية. دونك فوالا شوفوا هنا راني نوري لكم هذه vegan. دوك فوالا هنا درت لو دوزيام غاتو كيف بهذاك سبونج كيك بابا هذا درتو شوكولا، دونك هذاك الاول كان طابلي. راني زربت لكم شويه في الفيديو باسكو فريمون جات بزاف طويله، دونك يعني كاين مراحل اللي نقصت منهم. هنا شوفوا البنات راني نخدم في هذوك شغل كوم لي فونيتر اللي راني راح نلصقهم. قلت لكم في هذاك لا بات ا سوكر نوار، دونك باغ لا سويت دوك تفهموا كيفاش. دونك فوالا هنا راني نقطع فيهم، يعني قلت لكم سي ان ترافاي فريمون ديليكا، ولازم يكون عندك الخاطر الخاطر والقانع باش تقدروا يعني تخدموهم. وقلت لكم انا ما عنديش بروبليم في هذه الامور، نحب نفرح هكا مي زونفون، دونك جو في مون بوسيبل. هنا البنات شوفوا هذا الجلو هذا يعني اللي نلصقوا به هكذا لي تروك تاع اللي نديروا بهم لا ديكوراسيون لي فلور ولا كيما انايا هكذا اللي راح نلصق هاد لاباط سكر. دونك شوفوا البنات هنا فوالا ندير غير هكذا ونبدا نلصق، يعني لي تري براتيك. حبيت نوريه لكم باش هكا تحبوا كش ما ديروا بور لي زونفون ايتو هاكو تلقاوهم، سي بور سا يعني اللي بارطاجيت معاكم هاد لي زيتاب. ألوغ خير ملي تروحوا تشروا هاكا ان غاتو برا اللي ما تعرفوش باش مخدوم، ما تعرفوش واش يكون، اون بليس مع المرض ايتو اون بريفير نديرو كل حاجة في الدار. دونك كيما قلت لكم انا ولا غير جيتي مالاد وربي لي عالم، مي جي في مون بوسيبل قلت معليش بريفير نفرح ولادي. كوم مون فيس مسكين اللي غاضطني كي مسكين يجي ليا ويقول لي ماما you are better now. ويقول لي what about my birthday. so على بالكم غادني قلت له: "معليش وليدي." قلت له: "Non non." وليت نقول له: "مانيش مريضة، راني مليحة ماما." je voulais lui faire plaisir donc نضت وقلت ربي اللي يعطينا القدرة. كيما راكم تشوفوا البنات هنايا بعد ما طاب لي لو سبونج كيك تاعي درت له لي كوردون اللي بارطاجيتها ديجا معاكم شوفوا هكذا باش نقطعوا على 3 ديسك. دونك فوالا نروح معاه غير بالعقل ناخدو هذاك الموس تاع الخبز يعني اللي يجي فيه هذوك الاسنان هذوك، ونروحوا معاه غير بالعقل. فوالا شوفوا راني قطعته على 3 ونبداو نحو هكا في لي كوردون. دونك راكم تشوفوا بلي راني نهضر فريمون ديفيسيلمون، سي بور سا لي طولت باش حطيت لكم هاد لا فيديو الوغ كو راني بارطاجيت معاكم في فيسبوك سادير لو غاتو لو جور دو دانيفرسير ديالو. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا لي فيه هنايا بعد ما قطعت لو غاتو تاعي شوفوا خرج لي هاهم ليك لي ميزون ولا ديار ولا لي باتيمون كيفاش خرجوا شوفوا. قلت لكم يعني جربت لكم شويه في لا فيديو هكا باش ما تجيش بكم بزاف طويله. هنا راني نخدم في هذيك لاطيت تاع سبايدر مان شوفوا هذاك لو غاتو شوكولا اللي قلت لكم درتو. هنا راكم تشوفوا راني وليت نخدم وانا قاعده باسكو تالمون خلاص عييت. دونك فوالا هنا جي اسيي كيفاش نخدم شويه بالقعديه باسكو انا شو با لا بيرسون اللي تخدم قاعده، مي لا غالب راكم تشوفوا المرض ايتو مي نقولوا الحمد لله بوغ كو ولادي فرحوا ودرت لهم لانيفرسير ونقولوا الحمد لله على النعمه تاع ربي. دونك فوالا لي في شوفوا هنا نقطع له في لا تيت، وقلت لكم يعني سي لا بروميير فوا اللي درتو الحمد لله يعني عجبنا وتا شباب وفرح ليسونسيال شكون فرح لي ولادي سي لو بلو امبورطون. دونك فوالا لي في شوفوا هنا راني كنت زعما ندير في الشيما. هنا راني نحيلو في لو بابي كويسون من تحت هكا باش يعني نفتحوه غير بالعقل، ما حبيتش نحيه له مع الاول هكا يعني باش يحكم روحو كي نكون قطع فيه. دونك فوالا شوفوا هنايا فاسيلمون نحي هذاك لو سادير لا تيت اللي قطعتها فوالا شوفوا. دونك قلت لكم باللي انا جادور فيغ هاد لي تروك وما نعجزش عليهم. دونك هنا سي لا باتا هذيك لا باتا سكر البيضه اللي راني رايحه نرجعها اون بلو باش ندير بها نغطي بها هذيك لا جينواز تاعي اللي نديرها كوم من باز. وهذاك لو سادير
الشوكولا هذاك السبونج كيك chocolate هذاك نديرو من الفوق باش ندير به لا تيت تاع سبايدر مان. دونك فوالا هنايا واش نحكي لكم قد ما نزيد ما حبيتش تولي لي زرقا عذبتني. الوغ حتى صباطيا كاع ولاو زروقا باش قدرت يعني يعني نجيب هذاك هذيك لا couleur اللي كنت حابتها. وما تخافوش يعني لا بات à sucre elle est très facile à manipuler. تبان لكم هاكا شوية مع الأول شوية يابسة مي باغ لا سويت نون تولي تري فاسيل أ مانيبيولي. توجور كيما نقولوا نستعينوا مايزينا هاكا يعني باش ما تلصقناش برك. فوالا هنا راني نحيت لكم واش نحكي لكم ضربت معاه واحد الساعة وأنا نلون. قريب كملت هذيك القرعة ويا ربي. دونك فوالا هذا هو لا شوفوا يديا. دونك هذا هو قلت لكم لا كولور اللي كنت حبيتها. وهنا راني بديت نحل فيها هكا يعني باش نوجدها ما حليتهاش بزاف غير شويه هكا برك باش تشد روحها ومن بعد نزيد لها كامل. هنا ندورو باش نخدمو لا كريم شونتيي اللي قلت لكم درت هنايا درت 4 ساشي مع ان غران فير دو يعني دو فريمون غلاسي هكا باش تشد لنا ودرت لها لو غو تاع نوتيلا. دونك واش نقول لكم جات بنينه بزاف. الوغ البنات شوفوا تحبوا تعتمدوا يعني هكذا شوفوا هاد لا كريم شونتيي اللي باش يعني تحشو بها لي جينواز تاعكم. واش نقول لكم ديروا غير لا شونتيي مع ان فير دو درت 4 ساشي لي في باش يعني انا باش تجيني غروند كونتيتي. وديروا لو غو اللي تحبوا كيما لا دغنيغ فوا كي درنا هادوك لي لو غاتو سيترون دونك درنا فيه سيترون اليوم درتها بالنوتيلا. هنا البنات شوفوا جي في ان سيرو اللي باش نمبيبي به لا جينواز تاعي درت ان فير دو مع بلوتو ان فير اي دمي دو مع ان فير دو سكر. فوالا هنايا شوفوا راني نمبيبي في لا جينواز تاعي باش هكا ما تجيناش ناشفه. وهنا فوالا شوفوا حكمت لا كريم شونتيي تاعي اللي قلت لكم جات بالكو تاع نوتيلا. واش نقول لكم بنه وخفه يعني ما تجيش ثقيله سادير لو غاتو تاعكم ما يجيش ثقيل يجي بنين. واش نقول لكم سيو هالبنات اردوا لي الخبر elle est très facile خير من هذيك لا كريم ولا انا دوك ما نكذبش عليكم نولي نعتمد هذه لا كريم شونتيي وندير لها لو غو اللي نحبه. دونك فوالا البنات شوفوا هنا درت دون اون بوش ادوي درت هكذا عمرتها وبديت ندير فيها سي بلو براتيك على كي تبداو ترفدوا بلا سباتول اون بلوس دو سا صدير تجيب لكم تخدم لكم لو ميم نيفو هكا سي بلو براتيك خير من اللي تستعملوا تبداو ترفدوا وتحطوا. دونك فوالا هنا هادو لي زيتاب راكم تعرفوهم. نديرو لا جينواز ونحطو فوقها لا كريم ونزيدو لا جينواز انسي دو سويت ونبيبيوها بيان سور. توجور انا كنت هذا نعمرو نعاود ندير ايتو وسي براتيك بزاف بهاد لا بتيت بوتاي اللي قلت لكم. هاد لا بتيت بوتاي شريتهم عند باوندلاند هما تاع مايونيز كيتشوب ايتو بصح انا استعملتهم اوتر شوز كما راكم تشوفوا هنايا تري فاسيل صديق تعبزوا بها هكا خير ملي ديرو بالبانسو. دونك فوالا البنات يعني نعطيكم أفكار اللي أنا نستعملهم ويساعدوني في هاد الأمورات اللي راني نخدمهم. دونك نحب نبارطاجيهم معاكم. دونك هنا البنات شوفوا توجور بهادو لي ساك سي دي ساك جوتابل تاع سي دي بوش ادو جوتابل لازم نتوما تقطعوهم هكا من التحت وديروا فيهم سي سون تري براتيك سي ان ساشي اللي يجوا هكا لداخل اي سون براتيك يعني تستعمليه هكا تعمريه تكملي بها ونرميوها. فوالا شوفوا هنايا راني ندير اون دوزيام كوش وهكا راني يعني نطلع في لو غاتو تاعي لي واش نقول لكم شاهدكم في الجنه يعني ما نكذبش عليكم والله ماشي انا نشكر في روحي ولا مي ولادي بزاف عجبهم. دونك شوفوا لي في هاد الطبقه الاخيره هي اللي نديرها الفوقانيه والطبقه الفوقانيه اللي تكون تاع لو غاتو نديرها من التحت. علاش باسكو هاد الطبقه تكون يعني بلات هكا باش لو غاتو تاعنا من الفوق يجي بلا. دونك هنا توجور نمبيبي لو غاتو تاعي ونزيد نديرلو لا كريم. وهنايا ما درتلوش بزاف الفوقانيه باسكو نديرو غير شويه باش هكا تلصق لنا غير هذيك لا بات سوكر. دونك كيما قلت لكم البنات جا واش نقول لكم جا بنين ولادي والله غير يزيتي كونطو يقولوا لي ماما اتس ديليشيوس ياكلوا يقولوا لي اتس ديليشيوس مامي. انا مت بالضحك قلت لهم والله سي مون بليزير هكاك اللي فرحتهم. قلت لكم مالغري ولا غير جيتي مالاد بصح اوبليجي لا غالب هذه هي لا ماما يعني elle fait toujours des sacrifices pour ses enfants. دونك انايا سيتي الفرحه تاعي كي الحمد لله. دونك فوالا البنات هنايا راني ندير كامل لا كريم تاعي في لي كوتي هكا باش تحكم لي. دونك نحطو باغ لا سويت هاد لا بات سكر هنا درنا لهاد لو فوندون نبدا نحل فيه هكا توجور مع من التحت نديرو توجور مايزينا
هكا يعني باش يمشي لنا فاسيلمون، ومن بعد حطيته فوق لو بابي كويسون هكذا باش نقدر نمانيبيوليه ونحطو فوق لو غاتو تاعي اللي راني راح نغطيه كامل بهاد لا بات ا سوكر. دونك واش نحكي لكم خدمة. دونك فوالا لي في شوفوا غير بالعقل بالعقل وما تخافوش يعني شوفوا هكا من الفوق راه يبان لكم شويه معود ولا معليش دوك باغ لا سويت يعني نبداو نسقموا فيه. فوالا هنا نروحوا معاه غير بالعقل بالعقل كنت تعرفوا لا بات ا سوكر لي تري فاسيل ا مانيبيولي ومن بعد هنا نحكموها بكوبات ولا ونبداو هكا يعني نسقموا هكا من الفوق الشكل تاعها. وكما أنا كنت راح نحط فوقها لا تيت تاع سبايدر من الفوق، دونك ما همتنيش يعني تجي شوية معوجة ولا سي با ان بروبليم. دونك فوالا البنات كوم أنا رايحين فوالا ديكوري بهادوك لي ميزون اللي راهم هيكا يعني يشدوا روحهم et tout باش هاكا ما يطيحولناش كي نحطوهم. هنا شوفوا نقطع لها كامل هادوك الزوائد تاعها ونزيد نعاود نسقمها غير بالعقل بالعقل. دونك فوالا البنات نحو كامل هادي لاباط الزايدة ونسقموها. هاد لاباط أنا درتها عاود خبيتها قلت نزيد نعاود نستعملها ندير لهم ان اوتر غاتو ان شاء الله. دوك فوالا البنات شوفوا بالكوبات هكا نبدا نسيي كيفاش نسقمها برك هكا بالعقل بالعقل. دوك فوالا شوفوا يعني سي تري فاسيل يعني هي خدمه برك وشنو الواحد لازم يكون عنده الخاطر كيما نقولوا. هنا البنات شوفوا هاملك لي ميزون تاعي كي كنت نديكوري فيهم بهذاك الكلو توجور ملصق هكا كامل درتهم سايرين دايرين فوالا. دونك هنايا كمّلت أنا لصّقت قُلت لكم نقّصت باش هاكا لا فيديو ما تجيناش طويلة، وريت لكم برك هنا شوية كي كنت نلصّق فيهم، فوالا شوفوا. وهنا بديت نزرب البنات باسكو خلاص لحق الوقت وين كانت هنا واقيلا يا ربي il était 2 heures ولا j'étais obligée نبدا نزرب باسكو 3 heures يخرج mon fils. دونك هنا بديت نزرب واش نحكي لكم بديت نبانيكي قُلت يا دوقا يجيو وأنا مازال ما كمّلتش لو gâteau باسكو قُلت لكم j'étais fatiguée يعني كنت نخدم غير بالعقل. لا بروف شوفوا هنا راني قاعدة، أنا قُلت لكم je suis pas le genre de personne اللي تقعد كي تخدم. مي هنا الله غالب يعني ربي اللي عالم بالأحوال. هنا قعدت باش هاكا نقدر نخدم وأنا شوية قاعدة باسكو فريمون عييت لا بروف راني مازالني مريضة. سي بور سا اللي طوّلت باش نحط لكم هاد لا فيديو. دونك فوالا شوفوا هنا راني ندير في هاديك لاطيت تاع سبايدر مان بعد ما لصقت كامل هادوك لي ميزون في هذاك لو بروميير غاتو. هنا شوفوا بون هنا راح لي المقطع اللي درت ولا أنا ما فقتش بلي ما رانيش نفيلمي باسكو جيت en train de parler avec ma mère en même temps. دونك فوالا شوفوا هنايا درت يعني لو غاتو تاعي كيف قطعته على زوج هذاك لو غاتو شوكولا ودرت له لا كريم لداخل وجي لي امبيبي aussi. دونك فوالا هنايا شوفوا راني خدمت له هذيك لاطيت تاع سبايدر ودرتها لا بات ا سكر روج. هنا تاني ما فيلميتش باسكو تالمون جيتي اون تران بارلي افيك ما ميغ ما انتبهتش بلي مانيش نفيلمي. دونك كيف يعني حليت هذيك لا بات ا سكر و ودرتها فوق لو غاتو. هنا شوفوا درت شويه لا كريم من تحت باش نحط لو غاتو تاعي من الفوق هذا اللي قطعناه كيف يعني وريت لكم كي كنت نقطع فيه. ابار كي درت له لا بات سكر من الفوق اللي راحت ليه هنا شوفوا نحطوه هكذا من الفوق فوالا و ولصقته. ودوك نوري لكم كي نكون نديكوري ندير له هذوك لي تري تاعو تاع سبايدر. فوالا البنات شوفوا هنا راني ندير له في هذاك التري تاع سبايدر ودرت له ان روبون هكا من تحت اون روج يعني باش كاموفليت به هذوك لي بتي ديفو يعني باش يلصق بيان. فوالا البنات يعني قلت لكم انا سي لا بروميير فوا اللي ندير هاد لو كاطو ان شاء الله يكون عجبكم حبيت نبارطاجيه معاكم يعني باش نوري لكم نعطيكم افكاري تو. قلت لكم انا ما جي جامي في لا باتيسري ولا يعني هذا من عند ربي برك نحب نطيب. دونك فوالا البنات شوفوا هنا راني ندير له في هذوك لي تري تاع سبايدر مان. فوالا شوفوا أنا رايحة معاه غير بالعقل بالعقل. فوالا البنات إن شاء الله يكون يعني يكون عطيتكم أفكار يعني نوري لكم باللي الواحد لازم يكون عنده ان بو دو كوراج برك هذا ما كان سي فاسيل. يعني صح هو يشد الوقت ما نكذبش عليكم يعني خدا لي توت لا جورني بوغ اتر اونيت افيك فو من الصباح قلت لكم من 8:30 دو ماتان وانا معاه. فوالا حتى ل3 كي جاو ولادي 3:30. دونك فوالا لي في شوفوا هاوليك شوفوا كي خدمتو. وهنا راح ندير له لي زيو دونك درت لهم هادوك قطعتهم كيف معاكم هذاك لو نوار وزدت قطعت له هذاك دو بلون زدت لصقتو هكا من الفوق باش نديرو له عينيه. فوالا شوفوا وهنا عينيه طلعتهم بزاف الفوق باغ لا سويت ومن بعد قلت خلاص ما نحيش باسكو ما حبيتش نخسر لو شيما يفالي نحبطهم شويه للتحت مي قلت معليش سي بون. انا جي اسيي لي توشي قلت سي بون راح نخسر له هذاك الديزاين. دونك قلت معليش هنا كتبت له اليان درت له نمبر 6 درت له هذوك ستارز منا اوسي.
فوالا دونك هذا هو لو غاتو تاعنا، شوفوا لي في إن شاء الله يكون عجبكم، l'essentiel أنا j'ai fait mon possible باش فرحت وليدي. هو اللي كان حاب لو غاتو سبايدر مان، دونك قلت معليش والله ما نخليه له في خاطرو، ودوكا يعني ندور هنا خلاص يعني سيتي هادو شريتهم عند امازون لي في شوفوا، يعني فيهم كامل لي بوجي، فيهم هادوك لا ديكوراسيون تاع سبايدر مان اوسي. دونك فوالا هنا هاوليك لو غاتو تاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم. ودوكا ندور نجري راني نجري هنا واش نحكي لكم، خلاص كانوا قريبين يلحقوا. الوغ هنا شوفوا راني نحط في لاناب اوسي، قلت لكم درت له كامل لو تيم تاع سبايدر مان. هاد لاناب مع لي زاسيات لي فيغ اي تو شريتهم كيف عند امازون باسكو ما لقيتش ايور، دونك جي بري كامل لو كيت. لاناب بلوس لي زاسيات لي بابي تورشون اي لي فيغ فوالا. دونك هنايا فوالا شوفوا هنا مون ماري هو اللي جاب له هاد هاد لي بالون اون سبايدر مان اوسي. دونك فوالا سينا كيفاش يعني ندير جو عائلي، يعني ندير له هكا اون بتيت فات، وهذا هو بعد ما كملت. هنا زربت لكم شويه باسكو فريمون جات بزاف لا فيديو طويله. وهنا كانوا لحقوا يعني قريب يلحقوا ولادي، حطيت له لي كادو. لي كادو اللي شريتهم تاني اونلاين تروحوا ريكوبيريهم ديريكتومون عند سميث باسكو ما تشريش لداخل. دونك فوالا شوفوا درت لهم هاد لي كاب اوسي تاع سبايدر مان، وهاكا على بالكم انا ولادي لي واحد يدير لانيفرسير دوزيام اوسي يدير معاه. دونك واش تشري لهذا لازم تشري للدوزيام. دونك فوالا شوفوا درت لهم هاد لي كاب تاع سبايدر مان وجدتهم لهم هنا قبل ما يجوا لي فيا. خطفت لكم هاد يعني لا فيديو قبل ما يدخلوا باسكو درتها له سوربرايز. غلقت الباب هكا باش كي يطلع يلقى كلش واجد. قلت لكم حطيت له لي كادو تاعو وجدت له لو غاتو زينته له. هنا كانوا راهم لحقوا جاو. واش نقول لكم كي دخل ماما قال لي واو il était content. واش نقول لكم يعني فرحت. هنا لا ديكوراسيون سي مون ماري اللي عاونني فيها قبل ما يروح يجيبهم، يعني هو اللي عاونني ودرنا له حطيت له شويه كاطو يعني حاجه خفاف. ما نكذبش عليكم ما درتش حاجه كبيره. حطيت له دي شوكولا شويه شيبس دي نوتس اي تو دونك فوالا يعني افيك لو غاتو الحمد لله نحمدوه. وفوالا وهنا حتى هابي بيرثدي بسبايدر مان. دونك فوالا لي في حبيت نبارطاجي معاكم هاوليك لو غاتو لداخل. هنا راهو ياكل بسلامته وربي يطول في عمره ان شاء الله ويفرحكم كامل بولادكم. ميرسي بوكو بور لي ميساج تاعكم سور فيسبوك، ميرسي بوكو لي في، يعطيكم الصحه. دونك فوالا لي في شوفوا لو غاتو لداخل كيفاش جا. يعني بنين ما والله غير ما نحكيلكمش البنه تاعو هذيك لا كريم فريمون تري بون وخفيفه بزاف. دونك فوالا البنات هادو هما لا جورني تاعنا، هادو هما اللي يعني حبيت نتقاسم معاكم الفرحة ونعطيكم اوسي دي زيدي يعني على لو غاتو. دونك ان شاء الله يعجبكم ونقول لكم ا تري بيانتو. ما تنسونيش افيك ان جيم ان كومونتير وتهلاو في راحكم.